ووصلنا هنا للسؤال المهم، لو قدامك الطوابع الكانون الام اف 3010 والطوابع الاتش بي ال 135 اي ولاحظت ان ثمنهم قريب جدا من بعض او يعتبروا نفس الثمن، فهتختار انهي فيهم او هتفضل انهي فيهم؟ ده هيكون موضوع حلقتنا النهارده، لكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد الساب من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض ايه الفرق او الاختلاف ما بين الطابع الكانون ام اف 3010 والطابع الاتش بي ال 135 اي، وكمان هنعرف مع بعض بمواصفاتهم ومميزاتهم. وكمان لو قدامك الطابعتين دول وثمنهم قريب جدا من بعض او يعتبروا نفس الثمن، فهتختار انهي فيهم؟ وان شاء الله الحلقه تنال عجب. واول فقره هنبدا بيها وهي فقره مواصفات الطابعتين. مبدئيا كده الطابعتين طابعات ليزر بيشتغلوا بنظام الحبر البودره مش الحبر السائل، والطابعتين متعددي الاستخدام والوظائف. يعني الكلام ده يعني طابع 3 في 1، يعني 3 في 1 يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. الطابعتين بيطبعوا بينسخوا بالابيض والاسود فقط. سرعه الطباعه والنسخ في الطابع الكانون ام اف 3010 18 ورقه في الدقيقه، وسرعه الطابع الاتش بي ال 135 اي 20 ورقه في الدقيقه. يوجد في الطابع الكانون ام اف 3010 خرطوشة حبر تكفي الى ما يقارب 700 ورقه، وال 700 ورقه دول بسبب ان الحباره اللي بتيجي مع الطابعه لاول مره بتبقى حباره ستارت او حباره تجربه او بيطلقوا عليها حباره بدء الاستخدام، يعني مش خرطوشه حبر كامله. وبعد ما الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوشه الحبر بتضطر انك تشتري خرطوشه حبر جديده بتكفي معاك الى ما يقارب 1600 ورقه. ورقم خرطوشه الحبر المطابقه للطابع هي 725. ويوجد في الطابع الاتش بي ال 135 اي حباره تكفي الى ما يقارب 500 ورقه، و500 ورقه دول بسبب ان الحباره اللي بتيجي مع الطبعه لاول مره بتبقى حباره ستارت او حباره تجربه او بيطلقوا عليها حباره بدء التشغيل. وبعد ما الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوش الحبر بتضطر انك تشتري خرطوش الحبر جديده بتكفي معاك الى ما يقارب 1000 ورقه. ويوجد 3 خراطيش حبر مطابقه للطابع الاتش بي ال 135 اي ورقمهم 105 و106 و107. دقه الطباعه في الطابعه الكانون ام اف 3010 600 في 400 نقطه على البوصه، لكن جوده الطباعه تصل الى 1200 في 600 نقطة على البوصة، وده من خلال انك تستخدم خاصية التحسين التلقائي للصور. لكن دقة الطباعة في الطابع الاتش بي ال 135 اي تصل الى 1200 في 1200 نقطة على البوصة. ودقة نسخ او تصوير المستندات في الطابع الكانون ام اف 3010 600 في 600 نقطة على البوصة. ودقة نسخ او تصوير المستندات في الطابع الاتش بي ال 135 اي 600 في 600 نقطة على البوصة. ودقة المسح الضوئي او دقة السكانر في الطابع الكانون ام اف 3010 600 في 600 نقطة على البوصة. لكن لما بتستخدم الخاصيه المحسنه للماسح الضوئي او الخاصيه المحسنه للاسكانر بتصل الى 9600 في 9600 نقطه على البوصه. ودقه الماسح الضوئي او دقه الاسكانر في الطوابع الاتش بي ال 135 اي 600 في 600 نقطه على البوصه. يوجد في الطوابع الكانون ام اف 3010 والطوابع الاتش بي ال 135 اي درج ورق في اسفل الطوابع يكفي الى اضافه ما يقارب 150 ورقه من المستندات. يوجد في الطوابع الكانون الام اف 3010 شاشه ليد مكونه من رقم 1، والشاشه دي هتسهل لك انك تزود عدد نسخ او عدد تصوير المستندات لاقصى عدد 9 نسخ، وكمان تغميق وتفتيح معدل النسخ. ويوجد في الطابع الاتش بي ال 135 اي شاشه 2 سطر، والشاشه دي هتسهل لك انك تزود عدد نسخ او عدد تصوير المستندات لاقصى عدد 99 نسخه، وكمان تغميق وتفتيح معدل النسخ، وكمان تكبير وتصغير معدل النسخ. ويوجد في الطابع الكانون ام اف 3010 والطابع الاتش بي ال 135 اي مدخل لكابل اليو اس بي اللي هتقدر توصل بيه الطابعه وتستخدمها من خلال الكمبيوتر او اللابتوب. الطابعتين مدعمين لجميع اصدارات الويندوز، وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك. الطابعتين عليهم ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وبكده انتهينا مع بعض من فقره مواصفات الطابعتين. ودلوقتي عايز اعرف ايه هي المميزات اللي بتميز كل طابعه عن الثانيه. واول ميزه معانا ان الطابعه الاتش بي ال 135 اي فيها شاشه اكبر واسهل من الشاشه الموجوده في طابعه الكانون الام اف 3010. وتاني ميزه معانا ان حجم الذاكره الموجود في الطابعه الاتش بي ال 135 اي وهي حجمها 128 ميجا، ودي تعتبر اكبر من حجم الذاكره الموجود في الطابعه الكانون ام اف 3010 اللي بيكون حجمها 64 ميجا فقط. وثالث ميزه معانا ان سرعه الطباعه والنسخ في الطابعه الاتش بي ال 135
135 20 ورقه في الدقيقه، وهي اسرع من الطوابع الكانون MF 3010 اللي بتبقى سرعتها 18 ورقه في الدقيقه، مع العلم انك مش هتحس بفرق السرعه ما بين الطابعتين. رابع ميزه معانا ان حجم خرطوشه الحبر اللي موجوده في الطابعه الكانون MF 3010 بتكفي الى ما يقارب 1600 ورقه فقط، وبتعتبر انها اكبر من حجم خرطوشه الحبر اللي موجوده في الطابعه HB 135 واللي هي بتكفي الى ما يقارب 1000 ورقه فقط. وخامس ميزه معانا ان دقه وجوده الطباعه والنسخ في الطابعتين متقاربين جدا، لكن دقه الماسح الضوئي في الطابعه الكانون MF 3010 تصل الى 9600 في 9600 نقطه على البوصه، وده من خلال استخدامك للخاصيه المحسنه للماسح الضوئي، وهي تعتبر افضل من الطابعه HB 135 اللي بيصل فيها دقه الماسح الضوئي 600 في 600 نقطه على البوصه. ودلوقتي عرفنا مع بعض عن كل ميزه موجوده في الطابعه. طب ايه هي الوظائف اللي مش موجوده في الطابعتين، عشان لو فكرت اني اشتري اي طبعه فيهم ابقى عارف ان الوظيفه دي مش متاحه فيهم؟ اول حاجه لا يوجد بيهم خاصيه الطباعه والنسخ بالالوان. تاني حاجه لا يوجد بيهم خاصيه الطباعه والنسخ على الوجهين اوتوماتيك. تالت حاجه لا يوجد بيهم جهاز الEDF، والجهاز ده هيسهل لك انك تقدر تنسخ او تصور اكتر من ورقه او اكتر من نسخه في عمليه واحده. رابع حاجه لا يوجد في الطابعتين خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، فخاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي متاحه فقط في الطابعه HB 135W وليس HB 135 ولازم تبقى عارف ان معدل الاستخدام الشهري على الطوابع الكانون MF 3010 8000 ورقه كحد اقصى، ومعدل الاستخدام الشهري في الطوابع HB 135 10000 ورقه كحد اقصى. يعني الكلام ده يعني لو مجموع استخدامك الشهري على الطوابع اذا كان طباعه او تصوير او سكانر اكتر من المعدل الشهري على الطوابع، فانا انصحك انك تشتري الطوابع اعلى منه. ودلوقتي وصلنا للسؤال المهم، لو قدامك الطوابعتين دول وثمنهم قريب جدا من بعض او لاحظت انهم نفس الثمن، فهتختار انهي فيهم؟ حابب اوضح لك ان الطوابع الكانون MF 3010 بتصنع من 2011 تقريبا حتى يومنا هذا، يعني تكنولوجيا الطوابع قديمه شويه او ما اتطورتش في اي شيء نهائي. لكن الطوابع HB 135 بتنتج من سنه 2020 تقريبا بتكنولوجيا جديده، والفرق ما بين الطوابعتين 9 سنين تقريبا. يعني الطوابع الكانون MF 3010 قويه جدا في الاجزاء الميكانيكيه، وغير ان خرطوشه الحبر مشهوره جدا، ولو بتفكر تعيد تعبئه خرطوشه الحبر فخرطوشه الحبر هتستحمل معاك. لكن الطوابع HB 135 الاجزاء الميكانيكيه مش قويه زي الكانون، وغير ان خرطوشه الحبر هتواجهك فيها مشاكل كتير لو فكرت انك تعمل اعاده تعبئه، يعني كاجزاء ميكانيكيه وقوه في الميكانيكا وحباره اكتر، فانا انصحك بالطوابع الكانون MF 3010. وكتطوير وتكنولوجيا افضل فانا انصحك بالطوابع HB 135 بس يا سيدي. وبكده عرفنا مع بعض ايه الفرق ما بين الطوابع الكانون MF 3010 والطوابع HB 135 وكمان عرفنا مع بعض بمواصفاتهم ومميزاتهم. ولو قدامك الطوابعتين دول هتختار انهي فيهم؟ اتمنى ان حلقه النهارده نالت اعجابكم، اتمنى الموضوع يكون اعجابكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه الكانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون العربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.